السلام عليكم المتابعين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كدايرين مع الصحه؟ كنتمنى لكم تكونوا في احسن الاحوال وصحة جيدة المتابعين وانتم كتشاهدوا معنا هذا الفيديو. شكرا لكم المتابعين داخل المغرب وخارج المغرب، الله يخطيكم علينا يا احلى متتبعين. شوفوا المتابعين العزاز، ملي كنكون نصور هكا في الجرده كيجيب لي الله بحال انا في فرنسا. شوف اختي، بحال في اوروبا، خصوصا مع الشتاء. الله يرحمنا يا ربي ويعطينا على قد الفعل ديالنا، قد النفع تيقولوا لا ولا قد الفعل. نتوما كملوا كملوا المتابعين من عندكم. تحية لكم متابعين داخل المغرب وخارج المغرب، وشكرا لكم بزاف على المساندة، على الدعم، على اللايكات، على ال partage، على اي حاجه. المتابعين العزاز، فيديو جديد في نهار جديد، في الصباح جديد، على الصبيحه. متابعين، رانا كنت باقا في الدار المتابعين، صونات عليا حسنه اختي فيقتني. انا كشتي كنتوما كتعرفوا هي ساكنة في ديك البلاصه، ماشي مدينه، ساكنة في الطيبي. ايوا المتابعين، ما حداهمش بيم وانما عندها الويفي يا اختي، وكتشوف اش كيتحط في بيم. ايوا صونات عليا الصباح، قالت لي انا مزاوقه فيك الا ما راها صبحت الشتا وانا ما حداياش بيم قريب ليا، يعني خصها لا بغات خصها تجي حتى القنيطره، لا بغات تاخذ شي حاجة عافاك انا جات اختي لا ما نوضي سيري ها شنو تجيبي ليا وشنو تجيبي ليا وشنو تجيبي ليا. المهم داكشي اللي محطوط هي راه قيدات شنو هذا. انا في حقيقه انا ما ناخذ حتى شي حاجه، ما مهم ما ناخذ حتى شي حاجه. هي ديك المتابعين، ها انا خوتي العزاز فقت وغادا اختي البيم، حيت انا بيم قريب ليا، انا حدا واحد الجريدة اللي كنخرجوا لها الدراري يلعبوا، انا حدايا تمشي له على رجليا. المهم اخوتي العزاز، انا غادي نمشي لبيم وغنشوف، واخا راني تعطلت لا محاش نلقى على داكشي، لان هي قالت لك بنادم تيصبح شاد النوبة على النبيري على الصباح، وانا عمري ما مشيت لبيم في الصباح، ما نكذبش عليكم عمري ما مشيت لهم، خصوصا بالجمعة عمري ما شفت هاد العروض وهادشي اللي كيديروا بالجمعه. اول مرة بالجمعة غادي نمشي ليه. المهم نشوف شنو حنا اختي غناخدوها الشيطه والعيانه، اللي بقى داكشي اللي لقيتو غناخدو، اللي لقيتو باقي غادي ناخدو، ما لقيت بقى والو راه غنضرب الدورة ونرجع نطلع على المهم نمشي بحال هادشي، لان الشتا قريب لينا حنا بيه ماشي شويه. كنت على رجلي بحال غادا الحانوت، بحال غادا الجوطيه، بحال غادا لشي بلاصة صخري. المهم هو بيما اختي، المهم انا ندخل. اختي قالت لي راه تيكون الزحام، والله ما عرفت واش تيكون الزحام ولا لا. ادخل يا سيسي. الله شتي اختي، شكرا. المهم هات انا دخلت نشوف داكشي واش باقي، نمشي نقلب على داكشي ونشوف داكشي واش باقي. بلاتي شنو هذا الميزان؟ الله يصلح في رمضان. شنو هادي؟ عصارة؟ شنو عصارة ديال هادي؟ اليد، هادي ديال اليد، ديال اليد عصارة عندنا ال hachoir، ال hachoir ديال الكوكوط. هذا وقيلا بقى غير واحد. هادشي ندور نشوف هادشي شنو كاين. مع كانوا تيتخاطفوا عليه، كلشي بقى مشتت. ها كتخاطف تخاطف تخاطف كلشي هادشي الناس. راشد كلشي، يا سلام، كلشي زوين. كواسران كواسران اللي بغات حسن حسن اختي، بغات هادي هانتي وهذا. شوفي المهم اللي لقيتها ناخدو. شنو هما هادو؟ شنو هما هادو؟ طار هذا. شوف دي كيسان. ديال الضوء. شوف خويا شحال دايرة هاد العصاره؟ 100 درهم. والعجيب هذا جميل هذا في الالوان. هادشي السلام عليكم المتابعين، كي دايرين؟ هانيين؟ كي دايرة الصحيحة؟ كي دايرين وليداتكم؟ كي دايرة العائلة؟ مبروك العواشر، مبروك سيدنا رمضان، دوزوه بالصحة والعافية وهنات الوقت مع وليداتكم ومع رجالكم ومع ميماتكم ومع العائلة ديالكم في ما كانت المتابعين. حد راها تتوجه لكم رمضان وتدعي معاكم، الله يجعل ربي يكون معاكم ويوقف معاكم ومعانا ومع الحباب ومع جميع ما يكون داخل المغرب وخارج المغرب، كل شيء عزيز وكل شيء غالي. المتابعين انا جات غتكمل معاكم. متابعي الكبيدات كما شفتوا الصباح انا فقت بكري، راه نتوما في راسكم كلشي قلت لكم بانني غادا البيم، غادا مسخرة الحسنة المتابعين. المهم الله يخطيكم علينا والله يخلي لكم صحيحتكم، وشكرا لكم على الدعم على المتواصل، شكرا لكم على اللايكات، شكرا ليكم على الكومونتيرات ديالكم، اي حاجة كديروها على قبلنا الله اللي غادي يجازيكم. راكم الحباب والصحاب وفيكم العائلة وفيكم الخوت وفيكم كلشي، راكم عارفين راه بلا بكم ما كنسواو حتى شي حاجة. المتابعين واحد المتابعة الله يجازيها، الله يرحم لها الوالدين، واش غنقول لكم المتابعين، الله يفرج عليها مسكينه. المهم شي الله يفرج على الجميع المتابعين. كاين بعض المرات شي واحد مسكين كتجي واحد الحاجة على غفلة، المهم كضرو، كطلبوا الله يفاجئ عليك اختي، راه تسمعني كنهضر غادا تعرفني، الله يفرج عليك اختي في هاد العواشر هادي ويخليك صحيحتك. جمال الدين داير لنا البلباله. المتابعين حسنه كانت غادا معنا وقلت لهم لا غنشارك مع المتابعين، لانني خرجت وقلت لهم رانا غادا مسخرة الحسنة، غنتشارك معكم المتابعين شنو خدينا. بسم الله بسم الله المتابعين، خدات اختي هذا المول هذا، جبت لها هذا المول هذا مول كيكة، كتجي كيكة طويلة. هذا الكاغيط يحيدوه؟ لا الكاغيط تيبغيو يطيبوا عاد يحيدوه. ها هو لا ويلي، ها انتم المتابعين، ها انتم هما مالي الخير المتابعين. هذيك الفريت واقيلا داكشي بحال ديالنا اللي كان جانا عاملين. شاري من بيم، حيت واقيلا من العام لعام كيحطوا هادشي في بيم كل سيمانه. نتوما عارفين المتابعين كل جمعه، تخيل كل جمعه كيحطوا حاجة. والله الا ثقيلة. انا عجبوني هاد المقاليه المتابعين، مخيرة، ولكن للضرورة هادي حمقاتني المتابعين، هادي وهادي، حيت انا كنحماق على الفريت. مقالي فنينه المتابعين، شوفوا غزاله الله حتى اللون فن. المهم هادي مشتريات حسنه. هادو المتابعين حسنه بحال والدها معون. هادو المتابعين راهم المهم وقعت فيهم واحد العقاله، هادو راهم ديال حسنه، شريتهم الحسنة. والمهم كانوا شي وحدين اخرين خداتهم خداو في الدار، خداتهم دنيا وامي عجبها هاد اللون، وراه حسنه مسكينه مشات تزيد تكمل، حيت هما كانوا خداو غير هاد الجوج وخداوهم في الشيبي. امي ملي شافت هاد اللون عجبها، حيت ما سوقناش اخبار واش حنا غاديين ولا ما غادينش. دابا راه هادو حسنه مشات تاخذ هاد الكبيرة اللي تكمل l'ensemble ياكو. هذا المتابعين انا خوتي، انا واحد المراة اختي درويشه على قد الحال، الله يجازيكم بالخير. انا خديت اختي هذا، خديت هذا المتابعين. انا في رمضان كنحماق على شلاضه ديال الروز والمقرويه وبطاطا مسلوقة والطون والمايونيز. هادو انا ما يدوش شي نهار بلا بيهم، كيعجبوني. شريت هذا بيض تشهيته عشقته. هي انا كنت باغا ديال الدجاج، واني هاد الساعة ما استطاعتناش اختي نشري ديال الدجاج، بان لي هذا بيض زوين عجبني، خديته بقى نخلط فيه الشلاضه. ايوا اختي هذا متابعين بيضات ديالنا انا وديال اختي، تفارضنا اختي خدينا هذا. الله يجازيكم بالخير. ها هو عندي وعدهم، هما يبغيو هما يديروا، هما هو اصلا غيبقى في الاصل عند امي. شوفي من الميك، هو في الاصل غيبقى عند امي المتابعين، وانا ملي غنبقى نبغي ندير غنبقى نجي نتسلفو. الله يجازيكم بالخير اختي، ما نخزنوا عليكم والو. انا المتابعين شريت هذا اللي عجبني المتابعين. الله يا ربي. شوفوا المتابعين، انا خوتي العزاز كنبغي الورود وكنبغي داكشي مفتوح وداكشي منور باش القلب يتفتح. تفتح المتابعين. شوفوا شنو خديت اختي، الله يخلي ايامكم ورود يا اختي. عرفتي شنو المتابعين شنو غندير في هذا؟ هذا حمقني هذا، انا نكذب عليكم. يا كلشي حمقك. في هاد اللوينات فتح لي قلبي تفتح. عرفتي مشتو ما تفلفتش هادشي، واخا عجبني وبغيتو ما قلبتش عليه. هذا المتابعين ما قدرتش نقاومو بيني وبينكم. غنشري الكيسات تا واحد نشريهم فيهم الالوان، غنشري واحد الكيسان مقيداهم فيهم، مصوره فيهم ليمونه ومصوره فيهم حامضه، ليموني هذوك فيهم الليموني الليمونه الليمونيه والحامضه. شي المتابعين ديال العصير غنحطهم اختي هذا هنا، غنحط ديال اتاي هنا، هذا شريته هكاك، نحط الاتاي هنا ونحط هذا هنا ونحط البراد ونحط هذه اختي باش يفتح القلب، قلبي تفتح يتفاجى. الله يفاجئ عليكم يا احلى متابعين ديالنا. المهم ما عرفتوش يصدق ليا ولا ما يصدقش، ولا يصبر ولا ما يصبرش. المهم متابعين انا هذا عجبني اختي، هذا ما قديتش نقاومو، خديته بيض هكا احسن من داك الاخرين مغلوقين، القلب تيتسد، لان هو ياخذ الحاجة مفتوحة والحاجة منورة ويلبس داكشي اللي نفرفشهم ليام. وشكرا لكم تتعطيونا الطاقة الايجابية، ايوا المتابعين اللي كتعطيونا الطاقة الايجابية في ويلي ويلي. قول لهم لاباس عليكم. واشكم مبروكه مناضه. قول لهم عواشركم مبروكه. انا وليدي الله يحفظك. ولدي راجل تيهضر مع المتابعين واش بغينا. راه راجع اليوم عند امي اليوم المتابعين، اليوم راه الجمعة، راجع عند امي غادي يجلس يونسها شوية. المهم المتابعين قلت لك شكرا بزاف للناس اللي كيعطيونا الطاقة الايجابية في الاوديوات في الواتساب، اللي يخطيكم علينا يا احلى متتبعين ديالنا. ما تنساوناش خوتي العزاز من اللايكات ومن ال partage، غير باش القناة تطلع لينا المتابعين، باش نزيدو اختي نمشيو نشريو هادشي، نشريو هاد المقالي ونشريو هادشي اختي ان شاء الله. الله يخطيكم علينا يا احلى متابعين، حنا بيكم بالله. عقوبه لنا جات هاد المرة. المهم دابا حنا عام الاول جابوهم لنا الجواد، هاد العام شراتهم حسنه، العام الجاي ان شاء الله تشريو لنا جات ان شاء الله. منا تما يحن الله. قال لك الله يرزقها الصحة والسلامة. انا قانعه باش ما عطا الله، انا بغيت المتابعين غير القناة تطلع شوية باش نبقاو نشدو شي شوية، حيت هاد الشهر ما تخلصوش، تخلصوش المتابعين، نخلص الا جات على خاطركم المتابعين. فضلا وليس امرا، كنطلبوا منكم غير تعاونونا باش عاوتاني القناة تطلع لينا. اللي خطاكم علينا، اللي شاف القناة ما فيها عيب، لا عاود دار اللايكات وكثر من الكومونتيرات غير باش تطلع لينا القناة. اللي خطاكم علينا، امين يا ربي. وراكم في القلب المتابعين، وبلا بكم ما كنسواو حتى شي حاجة، داخل المغرب وخارج المغرب، متابعين من اي بلاصة. والسلام عليكم يا احلى متابعين.